السلام عليكم مشاهدي الكرام، كي دايرين؟ لاباس؟ نتمنى نلقاكم في هذا الفيديو بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي ندير معكم واحد الخرجه اللي غادي نبارطاجيها معكم، وغادي ندير واحد الباربيك ولا الشواء. غادي نديرو انا والحباب نتاعي مع العائله نتاعي، ونقول لكم بقاو معنا تشاهدوا شنو غادي نحضروا وفين غادي نمشيو، وبقاو معنا. وهنا كما كتشاهدوا معايا هنا وجدت 2 كيلو نتاع الكفته. عندي 2 كيلو هنا ديال الكفته. كل واحد يختار الكفته اللي يبغي، كاينه د العجل، كاينه ديال الحولي. وهنايا انا ديت لي بيلون اللي غادي نقيهم وغادي نشرملهم، ودينا لي ماركيز ولي كوتليت هذوك ديجا موجودين. وهنايا غادي نحتاجو العطريه. انا العطريه نتاع الكفته نتاعي ما كنحتاجش بزاف، كنحتاج القليل من القزبر اليابس، الابزار، الكمون، والقليل من التحميره، والملح، والقليل من الزيت، غير شويه. الا ما كانش عندكم الكفته نتاعكم ميدمه بزاف ديروا واحد شويه تاع زيت المائده وصافي. وبقاو معنا باش تشاهدوا كيفاش غادي نحضروا هادشي كامل. لكن ما كتشاهدوا معنا غادي ندير الملح حسب الذوق. هنا غادي نديرو الكمون، ونديرو الابزار، قليل من الابزار، وغادي ندير القزبر اليابس، وهنا نديرو التحميره. وانا كما كتشاهدوا معايا عندي هاد لي بيلون ولا الفخاد نتاع الدجاج اللي نقيتهم وغسلتهم مزيان، وهنايا درت عليهم بصله محكوكه، وهذه ندير عليهم التحميره، وغادي نديرو الكمون، وهذه نديرو الابزار، وغادي نضيفو الملح بطبيعه الحال، وغادي ندير القليل من الزيت وصافي. فوالا، وغادي نخلط كلشي. نو نسيت القزبر اليابس. فوالا، وغادي نخلط كلشي وبقاو معنا باش تشاهدوا معنا التتمه. وانا كما كتشاهدوا معايا هذه الكفته ديالنا اللي شربناها، وانا زدت عليها غير شويه نتاع البصله هكا محكوكه، نسيت ما قلتهاش لكم في التقديم. وهنايا شرملت هذوك لي بيلون تاعي ولا الفخيطات نتاع الدجاج، وغادي نتلاقاو من بعد. غادي نوريكم فين غاديين والبلاصه، ونكملوا تماك الخرجه نتاعنا ان شاء الله. كما كتشاهدوا معايا اعزائي المشاهدين، حنا خارجين غادي نمشيو لهاديك البلاصه اللي قلت لكم. كما كتشوفوا الجو زعما اليوم غزال، لي طومبيراتور هما هادوك.
ديجا البلاصه عامره، خصنا نبقاو هنا بلاصه. كما كتشاهدوا حنا وصلنا هنايا، هي واحد المنطقه زوينه زعما كيجيو ليها الناس هكا اون فامي يديروا لي باربيكيو، كاين اللي كيجي يتمشى، كاين اللي كيدير الفيلو. ها انتما منطقة اللي جد رائعة وزوينة وغزالة. كما كتشاهدوا معايا هذا واحد لو بارك كبير، مي فريمون كبير. نوريكم. جاي كما كتشاهدوا معايا هذاك لو لاك اللي عندهم هنايا كيكون فيه الباط كيخرج هنايا. الناس كيما شفتوا كتجي كتجيب المسائل ديالها كتشوي. كما كتشاهدوا معايا الطبيعة جد رائعة. كما كتشاهدوا معنا درنا شويه من هاد المركز. نو هذيك كما كتشوفوا معنا على الطبيعة جد رائعة. لا عرفتي فين الطريق كاينه كما كتشاهدوا معنا درنا هادوك لي بيدون ولا الفخيدات نتاع الدجاج ديناهم هنا كنشوفوا، وابخي غادي نكملوا التتمه نتاع الطياب ديال هادشي اللي جبنا معنا. كما كتشاهدوا معنا كما قلت لكم الطبيعه غزاله زوينه. منطقه اللي جد رائعه وفخشمون كيجيو لها الناس عائلات هكا كيتجمعوا. والفيديو ديالنا وصل للنهايه نتاعو كما شاهدتوا. كانت بلاصه زوينه غزاله. ونقول للمشاهدين الكرام شكرا بزاف على لي كومونتير اللي كتخليو لينا، وبالفضل ديالكم القناه نتاعنا كتفاعل. واللي مازال ما مشاركش في القناه نتاعنا يتابونا باش يوصلوا ديما جديد نتاعنا، وهذا فضلا منكم وليس امرا منا. ونقول لكم شكرا بزاف، الى فيديو اخر ان شاء الله، وشكرا بزاف. السلام عليكم.